أحبائي الكرام، أهلا بكم معي في هذه الوصفة لهذه التحلية ان ديسير اللي هو لا باناكوتا، ان ديسير ايطاليان. درناه بون فاسون ان تي بو اوريجينال، نغيروا شويه عن المعتاد وعن الروتين. الوصفة سهلة وبسيطة جدا، حتى مكوناتها ماشي صعبة. أتمنى أن تعجبكم وأتمنى أن تروق لكم وديروها واعطوني رأيكم فيها. لهذه الوصفة أعزائي نحتاج إذن إلى 20 سنتيلتر نتاع كريمة، 20 سنتيلتر حليب، 6 أوراق نتاع جيلاتين طبيعي غذائي، 40 غرام سكر، لافاني درتها محلول ودرتها غبرة، ومعايا 150 غرام فراولة فقط. اول خطوه ديريها تحكمي هذوك 6 اوراق نتاع الجيلاتين، ديريهم في الماء بارد في هكا يرغنوا لمده 5 دقائق ولا 4 دقائق كافيه، المهم يرغنوا. من بعد خذي ان كاسرول، حطيها على النار، حطي فيها هذيك الكميه نتاع 20 سنتيلتر نتاع الكريمه، ضيفي عليها 20 سنتيلتر نتاع الحليب، وضيفي عليها 40 غرام نتاع السكر، ومزجي الكل جيدا مع بعض. ضيفي كميه ساشي تاع لافاني هكذا. تنوي فقط 20 سنتيلتر هي 200 مليلتر. فوالا، لان تجيني بزاف الاسئله على المقادير، اذا باب التنويه فقط. ضفت هذيك الكميات الاوراق نتاعي تاع الجيلاتين بعد ما رغنوا في الماء بارد، ضيفيهم على داك لا كريم والحليب بعد ما سخن وطفي. فوالا، وضيفي هذوك لي كركوغوت نتاع لافاني. احتفظي بكميه نتاع ما هذه غادي تجيني نصف الكميه اللي كنت حطيتها في الاول، والكميه الثانيه هكذا راني قسمتهم على زوج. اذا انتبهي معي سيدتي. شوف، مانيش عارفه واش عندك متواجد في البيت، انا غادي نوريك لاستيس اللي درته. اذا خذي هكا صحن يكون شويه غارق مربع، وحطي فيه دي فيغين كيما هكا، دي فيغين ولا كؤوس بحسب واش عندك متواجد في البيت. غير واش هو يخص كيفو لي زانكليني فاسيلمون، زعما اللي تنجمي تنيمي الكاس يفو كيل سانكلين. اذا وقبضي اون كويير اللي تكون شويه مغروفه، وحطي كميه في الكاس انكليني. اتمنى ان الفيديو يكون واضح، لان هذه المساله هي مهمه جدا باش تعطيك نظره كما شفتيها معايا في الاول. اذا انتبهي معي سيدتي، لو فيرج لي انكليني في ان بول هكذا، وحطيت فيه كميه. حاولي ما تحركيش تماما الكاس، ضروري ما يتحركش. اذا ما تمسكش معاك الكاس في لو بول، حطي ان سوبالا ولا حاجه باش الكاس نتاعك ضروري ما يتحركش، باش من بعد النتيجه تجيك نات. اذا وصلت لنفس المساله معايا في 3 كؤوس. من بعد حطيتهم في الكونجيلاتور لمده نصف ساعه، غادي تحسي باللي الجيلاتين تاعك تماسك تماما. من بعد حطي في خلاط هكا كهربائي 150 غرام تاع الفراوله، ضيفي عليها داك النصف اللي كنا محتفظين به. فوالا، وخلطيهم مزجيهم مليح مع بعض. فوالا، دونك بعد نصف ساعه طلعتها انا كيما هكا من الكونجيلاتور. هذيك لاكوش اللي كتشوفيها من التحت في الكاس، هذيك سي جوست لا فاني، دونك يفو با ترو سانكيتي، سي ريان، سي جوست دو لا فاني بي يعطي نكهه رائعه لهذه الوصفه. اذا قلبي الكاس كما يوضح الفيديو، قلبيه وديري كميه نتاع الفراوله، ورجعيها للكونجيلاتور لمده نصف ساعه. فوالا، نحاول نوضح لك باش تركزي معايا. لاكوش الاولى تشد معاك زعما بسهوله، يعني ما تخافيش. فوالا، المهم
قلبي الكاس دون فاسون يفو لانكليني عاوتاني باش نديروا نفس المساله من الجهه الثانيه. اتمنى ان الفيديو واضح. الكميه بقات معايا واحد الكميه، ضفت لها ملون، هذه حاجه فاكولتاتيف بصراحه، تنجمي تستغني عنها يعني بسهوله. انا غير من بقات لي شويه نتاع لا باناكوتا نوتر، ضفت ليها نتاع الفراوله، ضفت لها الملون شويه باش نعطي غير اون بيتيت توش دو فونسي في هاد الوصفه. فوالا. من بعد حطيتهم، نزلتهم من الكونجيلاتور، حطيتهم في الفريجيدان في الفريغو عادي لمده ساعه. النتيجه كانت هكذا. Voilà. Donc maintenant on va passer l'étape de la décoration. Donc pour décorer la panna cotta نتاعك تبقى حاجه حسب الذوق، حسب واش عندك متوفر. تنجمي حتى تقدميهم هكا عادي، يعني عادي جدا. مي انا كان عندي هذيك الفراوله اللي كنت من شريتها بقى لي منها حبيبات، دونك حبيت ندير بهم اون بيتيت توش. وكانت عندي د لا شانتيي عاوتاني متواجده عندي في البيت، وبغيت ثاني باش نمد لكم الوصفه تكون شويه عامره، دونك حطيت جوست كلكو فريز، درت د لا شانتيي بيناتهم، وحطيت هاد فوالا. دونك فوالا حطيت د لا شانتيي ودرت اون بيتيت بول بهذيك لا باناكوتا اللي كانت باقيت لي، اللي درتها فونسي. سي فريمون histoire de donner une petite touche rose, quelque chose de foncé. حاجه اللي تنجمي تستغناي عندها. تنجمي ديري جوست د لا شانتيي وتحطي un petit peu de fraise ou quelques feuilles de menthe et puis le tour est joué. زعما انا درت لكم جوست زعما جو مسوي ايتالي، راني توسعت في الوصفه. سي فريمون histoire de donner quelques idées. مي سينون ديري بالحاجه اللي عندك. عطيتك لا باز، من بعد انتي والذوق نتاعك تنجمي ديري دي بسكويت، تنجمي ديري ايا كان. فوالا انا درت لا شانتيي تو سامبلومون، وحطيت هاد لا بتيت توش دو لا باناكوتا اون كولور فونسي. فوالا. وحطيت هذوك لي كلكو بياس دو فريز. حطيت هاد الحبات نتاع الفراوله اللي قطعتهم اون بيي. مش عارفه اذا كان الفيديو كان واضح باش تحصلي على هاد النتيجه. قطعيهم جوست اون بيي ومن بعد فو لي زيتالي، وكيعطي واحد النتيجه كيما هكا في فوالا. كلكو فوي دو مونت اي بي لو تور جوي. اتمنى ان الفيديو كان واضح باش نوصل لكم الفكره كيفاش وصلت لهاد النتيجه نتاع الكوتي هذاك نات نتاع الكوتي نتاع الفراوله بالكوتي بلا فاني. فوالا. النتيجه كانت كما تشاهدون اعزائي. بصراحه وصفه رائعه جميله جدا، حتى في النظره زوينه، تجي حاجه همه اللي عندها لي زانفيتي، ولا حتى لا بغيتي ديرها لا فامي تاعك. فرانشمون كلكو شوز دو جولي، سي بو افوار اي سي بون. حاجه اللي فوالا لذيذه وجميله في نفس الوقت. انا ماريي لي دو. اتمنى ان هذه الوصفه تكون راقت لكم اعزائي، واتمنى لقياكم في وصفه جديده بإذن الله.